نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. تناسخ الأرواح. تقمص الأرواح أو التناسخ هي فكرة فلسفية ودينية قديمة، وتعني في أصلها اللاتيني الدخول في الجسد مرة أخرى. تختلف بين الديانات والمذاهب في التفاصيل وأيضا الإيمان أو التكذيب بها، لكننا هنا سنتجاوز كل تلك الاختلافات والمعتقدات للديانات والمذاهب لنتعرف معكم على حقائق فرضت نفسها على الواقع في مجتمعات متعددة لأطفال يتذكرون بأنهم عاشوا حياة أخرى قبل ولادتهم بسنين طويلة قد تصل إلى عقود من الزمن، متجاوزين بذلك كل الجدل والفلسفات الدينية المختلفة، واضعين العلم والعلماء في حيرة من الأمر جعلت الكثير يعتبر مثل هذا نوعا من الخرافة، لأن العقل البشري عدو لما يجهله ويصعب عليه استيعابه. لعل البعض منا قرأ أو سمع في الأخبار هنا أو هناك عن طفل يدعي بأنه يتذكر أشياء عن حياة له عاش فيها ومات قبل أن يولد. معظم الأطفال لم يتم تصديق ادعاءاتهم من قبل أهلهم في بداية الأمر، ولكن تحت إصرارهم ذهب الأهل للتحقق مما قالوه فوجدوا ما أذهلهم وزاد من حيرتهم. استمروا معنا في متابعة هذا الفيديو لنتعرف على قصص لبعض من هؤلاء وبعدها لكل رأيه فيما سنعرضه. الطفل الروسي بورسيكا. ولد بورسيكا كيبريانوفيتش في مدينة فيلغوغراد الروسية سنة 1996، وقد لاحظ والداه أن ابنهما غير طبيعي منذ محاولاته الوقوف على قدميه بعد أسبوعين فقط من ولادته. وحسب والدته التي تعمل طبيبة فإن بورسيكا بدأ بنطق بعض الكلمات وعمره لم يتجاوز أشهرا معدودة. كما أدهش هذا الطفل الأطباء لقدرته على القراءة والكتابة والرسم، وذلك حين كان في 2 من العمر. لاحقا أربك الطفل بورسيكا الجميع بمعرفته الواسعة والدقيقة بالفضاء الخارجي وخاصة بكوكب المريخ، حيث تؤكد الأم أنها لم تتعمد لا هي ولا زوجها تعليمه أي شيء، ولا أحد يعرف من أين أتى بكل تلك المعلومات. ادعى بورسيكا أنه كان يعيش على المريخ قبل أن يولد من جديد على الأرض، وقد أرسل لإنقاذنا من حروب نووية أوشكت على الاندلاع، وسوف تقضي على كوكب الأرض مثل ما حدث في المريخ. كما أكد أنه زار مصر من قبل، مشيرا إلى أن الهرم الأكبر في الجيزة يخفي أسرارا كبيرة. تم إنتاج مقابلة صحفية مع الطفل بورسيكا تحت عنوان مشروع كاملات، وهذه بعض تصريحاته: أتذكر ذلك الوقت عندما كان عمري 14 أو 15 عاما. كان المريخيون يشنون حروبا طوال الوقت، لذلك كثيرا من الأوقات كنت أضطر إلى المشاركة في غارات جوية مع صديق لي. وقال أيضا: الحياة البشرية ستتغير عند فتح تمثال أبي الهول، وله آلية فتح خاصة في مكان ما وراء الأذن، أنا لا أتذكر بالضبط. لم ينتهي الأمر عند هذا الحد، حيث إنه وبشكل غامض اختفى بورسيكا الذي من المفترض أن عمره الآن 23 سنة، إذ فشل كثير من الصحفيين في العثور عليه أو على والدته. ويزعم بعض سكان مدينة فولوغراد أنه تم نقل بورسيكا مع والدته إلى قرية سرية نائية ويقيم فيها حاليا تحت حماية الحكومة الروسية، وذلك أدى إلى تصديق ادعاءاته من قبل الكثيرين. الطفل جيمس لينيغار. ولد جيمس في عام 1998 للميلاد، وعند بلوغه عامه الثالث بدأت الحكاية التي زادت الحيرة لكل من سمع قصته.
حيث لاحظ أبواه بأنه يشير بيده إلى موقع ما على الخريطة لنقطة مكان ما على المحيط الهادي، ويخبرهما بأن طائرته تحطمت في ذلك المكان، الأمر الذي لفت انتباههما وأثار حيرتهما معا. فكيف لخيال ابنهما الذي يبلغ من العمر 3 أعوام أن ينسج قصة كهذه، خصوصا بأنه ذكر تفاصيل عن حياته قبل تحطم طائرته، وتعتبر هذه التفاصيل دقيقة يصعب على عقل طفل في الثالثة اختلاقها، الأمر الذي دفعهما في البدء إلى البحث عن معلومات عن تلك المنطقة التي أشار إليها جيمس. وكانت نتيجة البحث صادمة لوالدي جيمس. توصل والدا جيمس إلى أنه بالفعل كان هناك تحطم لطائرة طيار أمريكي خلال الحرب العالمية الثانية يدعى جيمس هاوتسون في أواخر الحرب العالمية عام 1945 للميلاد. لم ينتهي الأمر عند هذا الحد، حيث بحث والدا جيمس عن عائلة الطيار الأمريكي الذي قتل في تلك الطائرة، ومن ثم ذهبا لمقابلة والديه اللذان أكدا بأن كل ما قاله جيمس عن ابنهما الطيار صحيح بنسبة 100%. جيني كوكيل والأم الإيرلندية. ولدت جيني كوكيل في عام 1953 في إنجلترا. كانت طفلة حالمة تتخيل الكثير من الأمور التي ما كان لطفلة في مثل سنها حتى أن تفكر فيها، لكنها كانت تظن أن جميع الأطفال الآخرين لهم أحلام وخيالات مثل تلك التي تراودها بين الحين والآخر. أحد الأحلام التي رافق طفولتها وطالما قض مضجعها هو حلم مخيف عن موتها. كانت تتخيل نفسها في غرفة بيضاء شديدة الإضاءة، فيها شباك وحيد قديم الطراز، وينتابها إحساس ثقيل بالغربة، كما لو أنها بعيدة عن بيتها. كانت تشعر بألم شديد في جسدها وصعوبة في التنفس، لكن ذلك الألم كان لا يقارن مع الشعور المرعب بدنو أجلها وحسرتها وخوفها على الأطفال الذين ستتركهم خلفها. كان حلما غريبا حقا، خاصة بالنسبة إلى طفلة في عمر جيني. هذه الخيالات والرؤى كانت تزداد قوة ووضوحا عاما بعد عام، فتتحول في رأس جيني الصغير إلى صور لأماكن ووجوه لم ترها في حياتها. أكثر تلك الصور وضوحا كانت لكوخ صغير تحيط به الأشجار، وتنتصب بالقرب منه مجموعة من الأكواخ البسيطة. كانت بلدة صغيرة، وكان بإمكان جيني رسم خريطة لها على الورق، لكنها لم تكن تعلم أين تقع هذه البلدة في هذا العالم الواسع. لكن في المدرسة كانت جيني تفتح أطلسها الجغرافي وتحدق بغرابة إلى رسم لخارطة إيرلندا، ثم تمرر أصبعها فوق الرسم ببطء لتتوقف فجأة عند بقعة معينة كتب تحتها اسم مالاهد. كانت بلدة صغيرة إلى الشمال من دبلن، ومع أن جيني لم تزر إيرلندا في حياتها، لكن شعورا قويا لا يقاوم كان يشدها دوما إلى ذلك المكان البعيد. رغم الخيالات والأحلام المزعجة أحيانا التي كانت تتراءى لها من حين لآخر، إلا أن جين استمرت في حياتها حتى غدت شابة وتزوجت وأصبحت أما لطفلين، إلا أنها لم تتوقف يوما عن التفكير في ذلك الكوخ الصغير القابع في تلك البلدة الصغيرة من إيرلندا، بل إن إنجابها لأطفالها وشعورها بالأمومة جعل تلك الخيالات القديمة أكثر قوة ووضوحا، خاصة تلك المتعلقة بالأطفال الصغار الذين كانت تراهم في أحلامها، والتي بدا واضحا بأنها كانت والدتهم في حياة أخرى. لقد شعرت بحنين وقلق كبير تجاه أولئك الأطفال، إلى درجة أنها قررت أخيرا عام 1988 القيام بزيارة إلى بلدة مالاهد في إيرلندا، وما إن وطئت أقدامها أرض تلك البلدة حتى أخذت أحلامها وخيالاتها القديمة تمتزج مع الواقع لتصبح حقيقة ماثلة للعيان. صحيح أن هناك بعض التغييرات طرأت على البلدة، لكنها في تفاصيلها العامة كانت مطابقة للصورة التي رسمتها جيني في عقلها. وكانت المفاجأة الكبرى عندما وجدت جيني الكوخ الصغير الذي طالما ظهر في أحلامها. كان مهجورا وخربا، لكنها تمكنت من التعرف عليه بسهولة، ثم بدأت الصور والذكريات تنهال عليها.
صور ارتسمت في ذهنها لعائلة تتكون من زوج وزوجة و8 أطفال، لكنها لم تستطع تذكر اسم العائلة ولا اسم تلك المرأة التي كانت تجسدها. قررت جيني أن تكتب رسالة إلى مالك الأرض التي ينتصب عليها الكوخ، تطلب فيها مساعدته في التعرف على اسم العائلة التي كانت تسكنه طبقا للأوصاف والمعلومات التي كانت تراها في أحلامها. ويبدو أن الحظ قد ابتسم لها، إذ لم تمض مدة طويلة حتى جاءتها برقية جوابية. لقد كتب إليها مالك الأرض ليخبرها بأن الأوصاف التي ذكرتها في رسائلها لا تنطبق إلا على عائلة جون وماري سوتون وأطفالهم ال8 الذين كانوا يقطنون الكوخ في الثلاثينيات. وفي الحال أيقنت جيني أن عائلة سوتون هي العائلة التي طالما رأتها في أحلامها، وأن روح ماري سوتون هي التي حلت في جسدها. ثم قررت البدء بالبحث عن أطفال ماري سوتون، فكتبت عدة رسائل إلى دور الأيتام والكنائس والمستشفيات في دبلن تستعلم فيها عن مصيرهم. وسرعان ما جاءها رد من أحد القساوسة الذي وجد في سجلات كنيسته معلومات حول تعميد عدد من أطفال العائلة: جون 1923، فيلومينا 1925، كريستوفر 1926، فرانسيس 1928، بريجيت 1929، إليزابيث 1932. كانت جيني على يقين من أن هناك طفلين آخرين لم ترد أسماؤهما في سجلات الكنيسة، لكن رغم ذلك كانت المعلومات التي حصلت عليها بمثابة الخيط الذي أوصلها في النهاية إلى معرفة ماذا حل بأطفال ماري سوتون. قامت جيني بنشر إعلان صغير في إحدى جرائد دبلن، ووضعت فيها أسماء الأطفال لغرض الحصول على معلومات منهم. وكم كانت المفاجأة كبيرة عندما اتصل بها جون الابن الثاني لماري سوتون. لم تكن المكالمة مشجعة، إذ إن جون لم يقتنع بمزاعم جيني. كان صعبا عليه أن يصدق وهو عجوز ناهز 65 بأن امرأة في 35 من العمر تتصل به لتخبره بأنها النسخة الجديدة لروح والدته ماري التي توفيت قبل 56 عاما. لكن مكالمة جون لم تخلو من فائدة، إذ أعطى جيني رقمي هاتف أشقائه سوني الابن الأكبر وفرانسيس. لم يكن سوني سوتون يتخيل حتى في الأحلام ما سيسمعه في الهاتف مساء أحد الأيام من عام 1990. لقد تحدث لفترة طويلة من الزمن مع امرأة إنجليزية، وعندما أغلق الهاتف بدا لوهلة مصدوما ومبهورا، حتى إن زوجته سألته باستغراب: ماذا جرى لك؟ لماذا تبدو شارد الذهن؟ فأجابها سوني وهو يحدق إلى حائط الغرفة وقد بدت على وجهه معاليم الدهشة: أعتقد بأني تحدثت للتو مع شبح. ثم أردف بصوت مرتجف: أنا متأكد من أني كنت أتحدث للتو مع أمي. لقد كانت بعض الأشياء والأمور التي ذكرتها جيني أثناء حديثها على الهاتف مع سوني على درجة من الخصوصية، بحيث يستحيل على أي شخص في العالم أن يعلم بها باستثناء أمه ماري. لكن ما استعصى على سوني استيعابه هو كيف يمكن لامرأة ولدت بعد وفاة والدته ب21 عاما في بلد آخر أن تعرف مثل هذه الأمور عن طفولته. وهناك حالات كثيرة تظهر بين حين وآخر لأطفال أو أشخاص تشبه إلى حد كبير القصص الثلاثة التي ذكرناها، مما يضع العلم في حيرة. فالله خلق كل إنسان بروح واحدة تخصه، وهذه الروح تذهب لخالقها بعد موت صاحبها، مما يستبعد فرضية الإحلال لروح في جسد شخص آخر. ولربما هي أرواح جزئية من الروح الأصل تحمل في ثناياها ذاكرة معلوماتية للشخص صاحب الروح الأصل، فانتقلت بطريقة ما إلى هذا الطفل الذي يخال نفسه عاش في حياة أخرى. فسبحان من خلق، وسبحان من يعلم كل شيء.